من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم بعنوان الشقيقتان والملك. في أحد الأزمنة القديمة عاشت معا شقيقتان جميلتان، كبراهما تدعى جولنار والصغرى اسمها أميمة. في أولى سنوات عهدهما بالحياة كانت أمهما قد رحلت عن الدنيا وهما لا تزالان صغيرتان، وأصبحتا يتيمتين مبكرا. أما والدهما فقد تجرع الحزن والحسرة على موت الأم، لكن الحزن سرعان ما تبخر من قلبه مثل الدخان. تزوج الوالد مرة أخرى، كانت الزوجة التي اختارها لنفسه أرملة شمطاء جاءت إلى المنزل ومعها ابنها. كان الابن ولدا فاسدا مدللا. ما إن وطأت عتبة الدار قدم المرأة زوجة الأب حتى صرخت في البنتين الشقيقتين مهددة ومتوعدة وقالت: إياكما أن تجرؤا على الضحك أو حتى الابتسام، إياكما أن تصدر أي صوت أو تتحركا دون إذن مني. تجمدت الشقيقتان في مكانهما، جلستا في صمت وخوف بعد سماع التعليمات الصارمة. ومنذ ذلك اليوم تبدلت أحوال الشقيقتين، فكانت زوجة الأب كل يوم تكره كل نار على تنظيف حجرات البيت ومسح الأرض ونقل المياه وتقطيع الحطب وجمعه وإشعال الفرن وغسل الملابس والملاءات وأخيرا طهي الطعام. كانت كل نار تعمل منذ الفجر حتى منتصف الليل. على الرغم من ذلك لم تكن زوجة الأب أبدا راضية عنها، بل على العكس كانت تسب وتضرب كل نار طوال اليوم. أما كل نار المسكينة فقد تحملت شتى صنوف الشتائم والضرب في صمت وجلد، لكنها في المساء كانت تبكي بحرقة ومرارة على حالها وهي تحتضن شقيقتها الصغيرة أميمة. مرت الأيام والشهور والسنون، كبرت جولنار وأصبحت فتاة يانعة جميلة كالبدر. تناقلت الألسن في البلدة كلمات الإعجاب حول جمال الفتاة وحسنها الباهر. إنها حقا جميلة الجميلات هذه الفتاة جولنار، هكذا تحدث الكل عنها، وصار اسمها يتردد على جميع الشفاه بالبلدة الصغيرة. تقدم العرسان بالعشرات لخطبة جولنار الحسناء واحدا بعد الآخر، والكل يطلب يدها ويقدمون لها فروض الطاعة والولاء. لكن زوجة الأب الشريرة نجحت في إبعادهم وأقنعت الأب برفض طلبهم للابنة، وذلك كي تضمن بقاءها بالمنزل لتظل خادمة عندها. وقررت زوجة الأب في نفسها قرارا لم تعلم به أحد، فقد نوت أن تزوج جولنار من ابنها الفاسد المدلل. وفي أحد الأيام عادت جولنار إلى المنزل وهي تحمل الحطب، وجدت الزينة والهدايا متناثرة في الأركان. هرعت إليها الشقيقة الصغرى والحزن باد على وجهها، فسألت جولنار شقيقتها: ما الذي يجري بالمنزل يا أميمة؟ أجابت أميمة: إنها تجهيزات العرس يا أختاه. عرس من؟ عرسك يا جولنار، لقد قرروا تزويجك من ابن زوجة أبينا.
وقد سمعت والدنا يتحدث مع زوجته في هذا الأمر. قالت أميمة بصوت متهدج حزين: يا إلهي، إن الموت أرحم لي من هذا الزواج. قالت جولنار كلماتها وظلت مدة لا تستطيع أن تتمالك نفسها من الصدمة. فكرت جولنار كم تحملت من الآلام والمعاناة، لكن الزواج من هذا الفاسد شيء لا تستطيع احتماله أبدا. فكرت فيما ينبغي أن تفعله والحزن يعتصرها، وأخيرا قررت قائلة في حسم: لابد لي أن أهرب من هنا. عانقت جولنار شقيقتها أميمة وضمتها بقوة إلى صدرها مودعة إياها. غادرت البيت وأسرعت إلى الطريق، وفي المنزل بحثت الوصيفات عن العروس حتى يلبسوها ملابس الزفاف، لكنهم لم يجدوها. ركضوا في إثرها يبحثون عنها، ومن خلفهم اندفع الخدم والخطاب، ومن ورائهم هرول الطباخون والطباخات، وبعدهم غاسل الصحون، وخلف الجميع ركض الضيوف والمدعوون، والجميع يبحثون عن الفتاة الهاربة من عريسها. ظلت جولنار تركض وتركض حتى وصلت إلى منطقة الحقول. من هناك صعدت إلى الجبال. صارت جولنار تبحث بين الشقوق والكهوف على مكان تختبئ فيه ولا تراها الأعين. ظلت تركض وتقفز بين الصخور في الجبل حتى أضناها التعب، فرقدت على الأرض ووجهها فوق الصخور تحتضنها باكية، ودموعها تنهمر في مآقيها. تناهى إلى مسامع جولنار أصوات المطاردين، وقد صارت تقترب منها أكثر فأكثر. إنهم بالتأكيد سوف يلحقون بها وهي راقدة منهكة في هذا المكان. سوف يعثرون عليها، وحينئذ سوف تساق إلى مصيرها الأسود، إلى الزواج من الولد الفاسد المدلل. انتفضت جولنار وهي تستجمع قواها. أخذت تجري مرة أخرى في الوادي بين الجبال المحيطة. ظلت تجري طويلا طويلا حتى إن شعرها الجميل شعث وهاش، وجرحت ساقاها وقدماها من الصخور المدببة الحادة. صارت أنفاسها تتلاحق بصعوبة من فرط الإجهاد، لكنها رغم ذلك واصلت الجري. أخذت أصوات المطاردين أيضا تقترب منها أكثر فأكثر. توقفت جولنار في قلب الجبل الكبير. نظرت إلى قمة الجبل وهي ترجو قائلة: إني أتوسل إليك يا رب الجبل العظيم، ارفق بحالي وساعدني كي أختبئ منهم. قالت جولنار كلماتها وهي تبكي، وسالت دموعها تنهمر فوق الصخور. افتح لي شقا بين صخور هذا الجبل كي أختبئ بداخله. ارفق بحال اليتيمة من زوجة الأب الشريرة أيها الرب العظيم. في هذه اللحظة دوى صوت فرقعة هائلة. تحركت صخور الجبل على اليمين وعلى اليسار مفسحة عن شق بينهما. نظرت الفتاة بسعادة وهي تكاد تطير من الفرحة. قفزت في الشق المفتوح. لا أعرف كيف أشكرك يا إلهي، لقد عادت إلي البسمة من الفرح وجفت دموعي المنهمرة، والآن أخفني عن زوجة أبي وعن ابنها. في هذه اللحظة تحركت صخور الجبل مرة أخرى لتغلق الشق المفتوح بينها على الفتاة المختبئة. حدث ذلك بسرعة شديدة حتى أنها لم تستطع أن تسحب كل شعرها إلى الشق، وظلت بعض أطرافه ظاهرة خارج الصخور. في الصباح الباكر كان والد جولنار هو أول من وصل إلى الجبل بعد أن اقتفى آثار ابنته. لمح الأب أطراف شعر جولنار بين الصخور فصرخ بلهفة: يا ابنتي العزيزة، يا قلبي المحبوب، أين أنت؟ هتف العجوز وصار يبحث عن مدخل إليها بين الصخور، لكنه لم ينجح في اختراق قلب الجبل. جلس الأب العجوز يتوسل ويرجو الجبل بصوت عال: تزحزحي أيتها الصخور وانشقي،
افتحي لي طريقا أيتها الصخور حتى أصل إلى ابنتي وأستطيع أن أملي عيناي برؤيتها. إنني أتوسل إليك أيها الجبل العظيم. وفجأة سمع العجوز صوت ابنته يهمس قائلا: لا تصغي إلى كلامه أيها الجبل، ولا تنشقي أو تتزحزحي من مكانك أيتها الصخور. لقد كان والدي في الماضي فقط، أما الآن فقد أصبح غريبا عني. رحل الأب عن المكان عائدا إلى بيته والحزن يلفه. وسرعان ما وصلت إلى الجبل زوجة الأب الشمطاء صارت تنادي وتصرخ: تحركي أيتها الصخور، تحركي، أريد أن أرى ابنتي العزيزة وأملي عيني بوجهها. ومن قلب الصخور تردد صوت جولنار: لا تستمع إليها أيتها الصخور، ولا تتحركي أو تتزحزحي، فهذه المرأة ليست أما لي، بل هي زوجة أبي الحقود الشريرة. لم تتحرك الصخور، وخبطت زوجة الأب الصخر بقدميها في غل وغيظ. لم يتأثر الصخر من خبطتها، بل تأثرت قدمها وانكسرت، فرحلت عن المكان وهي تسب وتلعن. وهنا وصل العريس الفاسد المدلل ابن زوجة الأب، وقف فوق الصخور وقال: أريد أن أرى عروسي الجميلة، تحركي أيتها الصخور كي أشاهدها من فضلك. ومن قلب الصخور همس صوت جولنار يقول: لا تتحركي ولا تنشقي أيتها الصخور الحبيبة، فهذا الشاب المدلل اللئيم هو آخر من أريد رؤيتهم على وجه الأرض. وهكذا رحل الجميع عن الجبل يجرون أذيال الخيبة. حينئذ وصلت أميمة ووقفت تهمس فوق الصخور بصوت رقيق حنون: ترفقي بحالي أيتها الصخور، ودعيني أرى وجه شقيقتي المحبوبة. تعالى صوت جولنار بفرح وسعادة من قلب الصخور، وقالت مهللة: انشقي أيتها الصخور وافسحي لي طريقا حتى أستطيع أن أعانق شقيقتي الصغيرة أميمة الحبيبة إلى قلبي وأضمها إلى صدري. تزحزحت الصخور وانفلقت إلى نصفين، فاتحة بينها شقا مثل الباب. خرجت من الشق جولنار، هرعت إليها شقيقتها أميمة تعانقها في حب وحنان. سارا معا عبر الجبال العالية العاتية، ومنها هبطا إلى الوادي الممتد الفسيح. سارا طويلا طويلا حتى وصل إلى بحيرة صغيرة فتوقفا عندها. كانت أميمة ظمآنة، أرادت أن تشرب من البحيرة، لكن جولنار نادت عليها محذرة: إني أحذرك يا أختاه، إذا شربت من مياه هذه البحيرة فسوف تتحولين إلى دبة. أنا لا أريد أن أصبح دبة، قالت الأخت الصغيرة وهي تبتعد عن البحيرة في خوف. استمرا تواصلان سيرهما. بعد فترة من المشي ظهرت بحيرة أخرى، ركضت إليها أميمة مسرعة، وقد اشتد بها العطش وهمت بالشرب منها، حين استوقفتها جولنار محذرة: انتظري يا أختاه، لا تتعجلي الشرب، فهذه المياه إذا شربت منها سوف تحولك إلى ذئبة تعوي. لا يا ربي، أنا لا أريد أن أصبح ذئبة تعوي، بصوتها الكريه قالت أميمة وهي تبتعد عن البحيرة بخوف. استمر في سيرهما حتى شاهدت أميمة بحيرة ثالثة أمامهما، ركضت إليها مسرعة في لهفة للشرب منها. صرخت جولنار بحسم تحذرها قائلة: إياك والشرب من هذه البحيرة يا أميمة، وإلا سوف تصبحين عنزة. والله هذا شيء ظريف أن أكون عنزة حتى أستطيع أن أجري بسرعة وأنطح بقروني، ردت أميمة وهي تضحك على تحذير جولنار. لم تكد جولنار تنطق بكلمة أخرى حتى كانت أميمة قد شربت من البحيرة حتى ارتوت من مياهها. نظرت جولنار إلى أميمة في حسرة، وقد تحولت إلى عنزة جبلية صغيرة تركض بجوارها. لماذا شربت يا أختي التعيسة المسكينة؟ صارت جولنار تولول وتبكي على حال أختها وتحتضن العنزة الصغيرة.
فجأة ظهر الصيادون الذين شاهدوا العنزة الجميلة الصغيرة، صاروا يصوبون أسهمهم إليها. صرخت جولنار في هلع وخوف: هيا نهرب من هنا بسرعة يا أختاه. لكن الوقت لم يسعفهما للهرب. لحق بهما الصيادون وأحاطوهما من كل جانب حتى أمسكوا بالأختين جولنار والعنزة أميمة. عندما شاهد الصيادون جمال جولنار وظرف عنزتها قرروا الذهاب بهما إلى الملك. عندما رأى الملك جولنار انبهر بحسن طلعتها وجمالها الأخاذ، ووقع في غرامها على الفور، فقال لها بصوت العاشق: سوف تصبحين زوجة لي يا جولنار الجميلة. قامت الاحتفالات في أرجاء البلاد بمناسبة العرس الميمون ل40 يوما ويوم، فذبحت الذبائح ووزعت الهدايا باسم الملك على شرف الزواج من جولنار. كان الملك متزوجا من امرأة تدعى بيكا. منذ اللحظة الأولى تملك الحسد والحقد من بيكا على جولنار الجميلة. كانت لا تترك فرصة إلا وتلعنها وتذم فيها، وأيضا ظلت تحاول أن توقع بين الملك وبين جولنار. ساحرة دجالة هذه الجولنار، وهي مشعوذة أيضا، والعنزة التي تصاحبها مسحورة مسخوطة مثلها. صارت بيكا تردد هذه الاتهامات دائما، ومن فرط حقدها أمرت بيكا بحبس العنزة وتقييدها بالسلاسل والحبال، فربطها الحراس بشجرة تطل على البحيرة بحديقة القصر. مرت أيام ومضت شهور، وصارت بيكا أشد غضبا وأكثر حمقا وثورة. كان السبب في ازدياد غضبها أن جولنار كانت تنتظر مولودا. لقد كانت بيكا تعيش منذ سنوات طويلة وهي تحلم وتتمنى أن تنجب مولودا للملك يرث العرش ويصبح وليا للعهد، لكن حلمها لم يتحقق، فما يدرك المرء كل ما يتمناه. وصلت الأخبار الطيبة إلى مسامع الملك، وعلم أنه قريبا سوف يصبح أبا لولي العهد من جولنار الجميلة. كاد الملك أن يطير من الفرح والسعادة بالخبر، أقام حفلا كبيرا بهذه المناسبة، دعا إليه عددا كبيرا من الضيوف، وبعد انتهاء الحفل خرج مع الضيوف إلى رحلة للصيد على شرف المولود المنتظر. كان هذا كله من تدبير بيكا حتى تجعل الملك يبتعد عن القصر. وبعد ذلك أمرت بيكا الخدم بتعليق أرجوحة عالية بين شجرتين عند شاطئ البحيرة الموجودة بحديقة القصر. نادت بيكا جولنار ودعتها إلى ركوب الأرجوحة والتأرجح بها لأعلى، وادعت لها أن هذا فألا حسنا للمولود، حيث يصعد نجمه عاليا كلما تأرجحت هي بها عاليا. قفزت جولنار إلى الأرجوحة، صارت تتأرجح عاليا بها، ما إن ارتفعت بها لأعلى نقطة حتى قطعت بك الحبل الذي يربط الأرجوحة بالأشجار. سقطت جولنار في مياه البحيرة العميقة واختفت بداخلها وهي تصرخ مستنجدة، لا أحد يسمعها. هتفت بيكا في شماتة: الوداع يا جولنار، سوف تمكثين تحت الماء للأبد، ولن تخرجي من هناك إلا لو جفت مياه البحيرة. لم ير ما جرى لجولنار أحد سوى العنزة أميمة، وسرعان ما لاحظ الجميع بالقصر اختفاء جولنار. تعالت الهمسات بين الخدم والحراس حول ذلك الاختفاء المريب. ذهب مرسال إلى الملك يعلمه بالخبر المشؤوم. عاد الملك من رحلته مكلوما، رأى بيكا التي رقدت مدعية للمرض وقالت: يا للأسف أيها الملك العظيم، ماذا حدث؟ سأل الملك في لهفة. أنت لم تصدقني عندما قلت لك إن جولنار ساحرة دجالة. لقد دست لي السم ثم تحولت إلى بومة بعد ذلك وطارت بعيدا عن هنا. إن هذا هو الذي جرى أثناء غيابك. أيتها الحسود الشريرة، ما هذا الذي تقولينه؟ صرخ الملك ثائرا في غضب.
ونادى على الصيادين والحراس وقال لهم: ابحثوا عن جلنار في كل شبر ومكان واعثروا عليها بأي طريقة. خرج الصيادون والحراس إلى الوديان والجبال، لم يتركوا شقا ولا شبرا إلا وبحثوا فيه بلا جدوى، فلم يكن هناك أثر للجميلة جلنار. مضت الأيام تتوالى وصمتت العنزة تماما عن الصياح والحركة، بل صارت طوال الوقت تنظر بحزن إلى مياه البحيرة وتنهمر الدموع من عينيها. وفي يوم نظرت بيكا إلى العنزة الحزينة، خشيت أن تفضح أمرها هذه العنزة المسحورة المسقوطة. اتفقت مع الحكيم على أمر ما، وصلت إلى الملك الأخبار تعلمه بأن بيكا ترقد عليلة تشكو من مرض عضال. وقف الملك أمام بيكا ليطمئن عليها، فقال له الحكيم: إن الحالة المرضية للسيدة بيكا شديدة للغاية يا مولاي، وليس هناك سوى طريقة واحدة لإنقاذها قد ألهمني بها الله، وهي أن تطعمها لحم العنزة الموجودة بالقصر فتشفى بإذن الله. كانت جلنار ما زالت تحتل قلب الملك، ولم يستطع نسيانها بعد. كان يشفق على العنزة الصغيرة التي كانت تحبها جلنار، فقال بصوت حزين: حسنا، سوف آمر الصيادين أن يصيدوا لها عنزة جبلية كبيرة من الوادي. لا يا مولاي، لقد ألهمني الله أن شفاءها لن يتم إلا بأكل لحم هذه العنزة الموجودة هنا، وليس عنزة غيرها. قال الحكيم اللئيم: يا للأسف والحزن، فهذه عنزة لطيفة وذكية، لكن ما العمل؟ إني مضطر إلى الموافقة على هذا الطلب. قال الملك بأسى وهو يخبط ركبته بيده. صارت العنزة تبكي من الحزن وتركض إلى شاطئ البحر بالقدر الذي تسمح به السلسلة المربوطة بها، وتتطلع إلى المياه. فجأة تردد من تحت الماء بصوت عذب خفيض أغنية رقيقة تقول: يا أحبائي الصغار، قمري وشمسي والنهار، يا حملاني الجميلة، يزيد حبي لكم كل ليلة. قفزت العنزة أميمة وهي تكاد أن تطير من الفرح والسعادة، فقد كان هذا الصوت هو صوت أختها جلنار. ترددت أغنية أخرى بصوت جلنار من تحت الماء: يا أحبائي الصغار، عيونكم مها الغزلان، شعوركم مثل الحرير، هل تسمعوا صوت الخرير؟ في هذه اللحظة وصل 40 من الطغاة، أشعلوا النار في كمية من الحطب ووضعوا فوقها وعاء كبيرا مملوءا بالماء. خلف الطغاة وصل 40 جزارا، أحضروا حبلا وربطوا أحد طرفيه بفرع شجرة، ثم وصل عدد من البغال الكبيرة عليها سكاكين ضخمة مسنونة النصال. أمسك 40 جزارا بالعنزة المسكينة، ربطوا قدميها بالطرف الآخر من الحبل. كان كبير الجزارين في وقفته أمام العنزة أميمة يشبه الصقر الذهبي الذي استعد للانقضاض على فريسته اليمامة وتمزيقها إربا إربا. ما إن وضع الجزار سكينه على رقبة العنزة أميمة حتى صرخت تتوسل وتصرخ: أيها الملك العظيم، أرجو أن تسمعني، اسمح لي بتحقيق أمنية أخيرة. كاد الجزار أن يقع من الرعب والصدمة، فلم يحدث له من قبل أن سمع عنزة تتكلم بصوت بشري. انتهزت العنزة الفرصة وأفلتت من الحبل، ركضت مثل الريح إلى البحيرة، ثم وقفت تهتف وتنادي بصوت عال: جلنار، يا جلنار، إن أختك الصغيرة أميمة تستنجد بك أن تساعديها، ساعديني قبل أن يقتلوني يا جلنار. من تحت الماء تردد صوت جلنار بحزن يقول: آه يا مهجة قلبي ويا أختي الحبيبة، وأسفاه، ليتني كنت أملك أجنحة كي أطير بها إليك، لكني أنا هنا خائرة القوى عاجزة عن الخروج. اقتربت العنزة أميمة من المياه أكثر وأكثر وقالت: لقد سنوا نصال السكاكين،
ويستعدون لذبحي يا أختاه. ألا يمكنك الخروج؟ أنجديني ما دمت حية. أنا حية وأحمل على يدي ابني التوأم حسن وحسني، لكني لن أستطيع الخروج من هنا إلا لو جفت مياه البركة. وهنا التف جمع غفير من الناس حول البركة كي يساعدوا جولنار أن تخرج مع ولديها، فمنهم من حمل وعاء ومنهم من أحضر دلوا، وقلة صاروا يملؤون الأواني والجرادل ويفرغون مياه البحيرة حتى ينقذوا جولنار. سرعان ما نضبت مياه البحيرة وظهرت على القاع جولنار وهي تحمل وليديها التوأم حسن وحسني. حمل الناس جولنار والتوأم والسعادة تغمرهم. وقفت جولنار تحتضن العنزة أميمة بحب وشوق ودموعها تنهمر من الفرحة وقالت: لقد أنقذت حياتي يا أختي الحبيبة، فخذي اشربي هذا المشروب ليعيدك إلى حالتك الإنسانية. مدت جولنار يدها بمشروب إلى العنزة أميمة. شربت العنزة المشروب وإذا بها تتحول إلى حالتها الآدمية وتعود أميمة الأخت الصغرى الجميلة لجولنار وسط دهشة الناس وتهليلهم. افتضح أمر بيكا وما فعلت، وبسرعة قبضوا عليها هي والحكيم الدجال. ساقوهما إلى الملك ليحكم في أمرهما. نظر الملك إليهما في غيظ وأمر قائلا: اربطوهما إلى ذيول 40 فرسا واطلقوا الأفراس في الوادي حتى تتمزق أوصالهما عقابا على ما فعلاه. إذن خذ هذه الطعنة أيها الملك، قالت بيكا وهي تطعن الملك في قلبه بخنجر كانت تخبئه في صدرها. مات الملك من أثر الطعنة الغادرة. أمسك الناس ببيكا والحكيم ونفذوا فيهما ما أمر به ملكهم قبل وفاته. التف الناس بعدها حول جولنار وطلبوا منها قائلين: نريدك أن تكوني ملكة علينا يا جولنار الجميلة. وهكذا عاشت جولنار ووالديها التوأم وأميمة وكل الرعية في البلاد في سعادة ورخاء. إلى هنا نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. لا تترددوا أصدقائي الأعزاء في دعمنا عبر الضغط على زر الإعجاب والتعليق. دمتم سالمين، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.